الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد على آله وصحبه أجمعين. بإذن الله اليوم راح نشرح عن ميكانيكال فنتلاتر اللي هي موجودة في مادة الكريتيكال ومهمة جدا. تمام. هسه نتخيل انه واحد نايم بالعناية الحديثة اللي هي الاي سي يو ومش قادر يتنفس. تمام، مش قادر يتنفس لحاله ابدا. شو الجهاز اللي بيمسك عنه النفس وكيف بيشتغل؟ تمام. اليوم راح نحكي عن اهم انواع الاجهزة الميكانيكال فنتلاتر وليش بنركبها وايش ممكن يصير منها كمان ببساطة وبطريقة نفهمها من اول مرة. خلينا نبدأ مع بعض وندخل الميكانيكال فنتلاتر. بداية أول إشي قبل ما نحكي عن الميكانيكال فنتيليشن نفسه، عن الجهاز نفسه، عن الأنواع المودز الموجودة، نحكي شوي عن السيتنجز، الأهم السيتنجز الموجودة بهذا الماشين وموجود طبعا على الميكانيكال فنتيليتر نفسه. لو أنتوا تروحوا تشوفوه بالاي سي يو اللي هم الباراميترز أو السيتنجز. أول واحدة فيهم التايدال فوليوم. التايدال فوليوم للي بتذكر او ما بتذكر عادي اللي هو الحجم النفس الواحد، يعني كمية الهواء اللي بتدخل لرئة المريض في كل نفس. حجم النفس اللي هي كمية الهواء اللي بتدخل لرئة المريض في كل نفس. إلها حسبات ولا حسب وزن المريض او حسب حالته إلها حسبة، والطبيعي لها يعني تكون بين 500 لا تكون اكثر ولا اقل. تمام. إذا كانت كثير عالية ممكن تسبب لي ضرر كبير للرئة، باروتروما. إذا كانت مثلا 600 700 إلى آخره بهذا الرينج. ولو قليل كثير مثلا خلينا نحكي بحوالي 100 أو أقل ممكن تسوي لي إنه ما يوصل أكسجين كفاية لهاي الرئة. فهذا هو التايدال فوليوم. respiratory rate. تمام، اللي هي نرمز لها بالار ار. الار ار هي العدد الانفاس بالدقيقة، يعني بطبيعة وبكل بساطة هي عدد الانفاس اللي الجهاز بيعطيها للمريض بالدقيقة الوحدة. والطبيعي عادة ما بتكون حسب النورمال رينج عندنا من 12 ل 20 نفس بالدقيقة بير مينت حسب حالة المريض. تمام. هسه بنشوف على الميكانيكال فنتيليتر وكيف هو ممكن يعطيها النفس. ممكن يعطيه 15، ممكن يعطيه 19. راح نشوف الحالات اللي بيحتاج فيها النفس اللي بياخده. طب ليش مهمة الريسبيراتوري ريت؟ إذا زادت كتير ممكن تسبب لي هايبر فنتيليشن للمريض وتنقصني عندي السي او 2. طب إذا قلت كتير عكس الهايبر فنتيليشن بيصير عندي هايبو فنتيليشن وبزيد من نسبة ثاني أكسيد الكربون اللي هو CO2 بالدم. ثالث باروميترز اللي هو ال FiO2. ال FiO2 بيختلف عن البرشر للأوتو. البرشر للأوتو هذا في الدم بنقيسه بالدم. ال FiO2 هي نسبة الأكسجين المعطاة. نسبة الأكسجين المعطاة اللي بالجهاز بيوصلها للمريض من الإير. تمام، بنجيبها من الهواء مش من الدم. ما بنقيس اللي بالدم، لا هاي من الهواء. هاي اللي بتختلف. FiO2 هو الهواء العادي بيحتوي عنا على 21% من الأوتو، لكن جهاز التنفس الاصطناعي أو الصناعي عفوا ميكانيكال فنتيلاتر ممكن يوصل لحد 100% حسب حاجة المريض وحالته. ليش مهمة؟ بنرفع ال FiO2 إذا كانت نسبة الأكسجين عند المريض كثير واطي كثير ناقصة، لكن ما بنخليها 100%. ليش؟ لفترة طويلة طبعا. ليش؟ لأنه ممكن تسبب لي ضرر بالرئة مع الوقت، بسميه الأكسجين توكسيسيتي. طيب هذه الصورة هي بتمثل جهاز الميكانيكال فنتيلاتور زي ما انتم شايفين قدامكم. لما تروحوا على الاي سي يو تطلعوا بتلاقوا السنتنجز على الاغلب على اليمين، والمود المحطوط راح تلاقوه بالزاوية فوق على اليمين. طب هذا اليوتيوب الكبير اللي انتم شايفينه اللي بهذا الشكل، هذا بنربطه بإيش اسمه الاندوتريكال اتيوب اللي هو بيكون موصول بالمريض عشان ندخله بتمه ويوصل للرئة. طبعا في له آليات واحنا اخذناها هذا بالسريري، المفروض تكونوا عارفينه كيف نركب الاندوتراكيال تيوب. طيب نحكي هسه عن المودز الموجودة في الميكانيكال فنتيلاتر. الميكانيكال فنتيلاتر عنده كثير انواع ومودات كثيرة، بس احنا راح نتكلم عن اهمها واللي هم تقريبا 4. نبدأ بأول واحدة اللي هي CMV الكونتينوس
mandatory ventilation، اللي هي بيخلي أو يعني هذا الجهاز اللي بتولى التنفس بشكل كامل، يعني كل النفس اللي بيعطيه الجهاز إجباري، ما بيساعدني المريض أبدا إنه يأخذ نفس. المريض ما بتنفس لحاله، والجهاز أصلا ما بيسمح له يتنفس لحاله. طب هذا الجهاز مناسب لمين؟ هذا المود عفوا indication لمين؟ لcomatose patients، مرضى فاقدين الوعي، both major surgery like cardiac and brain surgery، مريض غير قادر على التنفس تماما، او بعد العمليات الكبيرة زي جراحة القلب او الدماغ. تمام. ثاني مود بيجي معنا اللي هو AC مود، الاسيست كنترول فنتيليشن، يعني هذا الجهاز بيعطي عدد معين من الانفاس بالدقيقة، بس اذا المريض حاول يتنفس لحاله الجهاز بيساعده بيعطيه نفس كامل. يعني هذا الجهاز بعطي نفس، لما شاف المريض بيقدر ياخذ النفس لحاله بيساعده، بس ما بتركه لحاله، لا بيساعده، من اسمه assist control ventilation. يعني المريض بيقدر يبلش النفس لكن الجهاز بيكمله إجباري. عرفتوا شو الفرق بينها بين الأولى الثانية؟ طيب هذا الانديكيشن لمين؟ مناسب لمين؟ لبارشلي كونشس بيشنتس، يعني بارشلي كونشس جزئيا واعي، weak spontaneous breathing early stage of recovery، يعني مريض بلش يتحسن شوي أو مريض فيه تنفس ضعيف لكن موجود. ثالث موديل هو SIMV Synchronized Intermittent Mandatory Ventilation، يعني هذا الجهاز بيعطي عدد معين من الأنفاس، لكن إذا المريض تنفس لحاله بيخليه يتنفس طبيعي بدون تدخل. يعني الجهاز بيكون بيعطيه نفس، شاف المريض بيقدر يتنفس لحاله بدون ضعف بيكمل لحاله، وما بعطيه بدون إجباري، يعني مش إجباري هون. تمام، هذا الفرق. هذا الجهاز أكثر حرية للمريض، وبساعدنا نبدأ بعملية الوينينج عن الماشين، اللي هي بسموها عملية الفطام عن الجهاز. كيف؟ زي مثال سريع بسيط إلا لما نذكر معكم، زي البيبي لما يكون مولود جديد إشي طبيعي يأخذ حليب من أمه، يرضع من أمه، فإحنا طبيعي انه ما مثلا بعد سنه ما يضل على نفس هذا الحليب، لا بنعمل له عمليه انفطام، بصير ياخذ حليب صناعي، بنصير احنا نحل له مثلا بودره، حليب بودره بنعطيه لحاله، ما بتعود بشكل طبيعي على الام. فهذا نفس الاشي بيساعدنا، وهذا اهم اشي لنبدا عمليه الويننج، الانفطام. لمين مناسب؟ الانديكيشنز لمرضى قاعدين بتحسنوا، قاعدين تربيع صارت، لمرضى قاعدين بتحسنوا، تمام، patients in recovery، و weaning phase from ventilator، أثناء خطة الانفطام اللي حكينا عنها الويننج. رابع مود اللي هو معنا السيباب continuous positive airway pressure، يعني ما بعطي أنفاس بس بحافظ على مجرى التنفس مفتوح بإعطاء ضغط مستمر. كيف يعني؟ المريض بيكون بتنفس لحاله بالكامل لكن الجهاز بيساعده يظل النفس مفتوح. بوزيتيف برشر من اسمها بوزيتيف اير واي برشر، عن طريق الضغط بيفتح عندي مجرى الهواء بيخليه يتنفس لحاله بأريحيته. طيب الانديكيشنز لمين مناسب هذا المود؟ لمرضى بيحاولوا يتركوا الجهاز، لمرضى سليب أبنية، واخر مرحلة انفطام mild respiratory distress final weaning phase obstructive sleep apnea. عرفنا المودات الموجودة. طب هسه بدنا نعرف الانديكيشن. حكينا الانديكيشن عن كل واحدة لكن نحكي هسه بشكل جنرال، بشكل عام. الانديكيشن فور ميكانيكال فنتيليشن للي عنده ريسبيراتوري فيلر، فشل تنفسي، كاردياك اريست، توقف بالقلب، سيفير نيمونيا اوف ARDS، تمام، بوست اوبراتيف بعد عمليات جراحية، كوما، غيبوبة، or decreased consciousness، head injury with decreased consciousness، head injury أو drug overdose وإلى آخره. كل جهاز أو كل بروسيجر إلا ما يكون له في أي complication. طب شو الكومبليكيشن للميكانيكال فنتيليشن؟ الكومبليكيشن للميكانيكال فنتيليشن أكثر ممكن نعدهن على السريع، منها respiratory pneumothorax، تمام، ممكن يصير عنده باروتروما بسبب الضغط العالي حكينا،
باراتروما. ممكن يصير عندي أكسجين توكسيسيتي، أعطيناه أكسجين بشكل عالي. انفكشن، أهم شيء هاي الانفكشن، ريسك فور انفكشن. الميكانيكال فنتيليشن إلا ما يفوت بانفكشن إذا أخذ فنتيليشن. تمام. ممكن يقل عنده الكارديك اوتبوت. ليش؟ بسبب الضغط على الصدر. مثل عنده مصل او ديافرام اتروفي، ضعف عضلات التنفس مع الوقت، لانه هو اصلا ما بيستخدمها مدام بكوما او مش واعي، او مدام الجهاز بيساعده. ممكن كمان عنده كومبليكيشن فسيولوجية، مش فسيولوجية عفوا، كيف نحكي، سايكولوجيكال، نفسية، مشاكل نفسية، مضاعفات نفسية. كيف؟ زي الانكزايتي، ديليريوم، زي الهذيان والخرفان والانكزايتي اللي هي القلق من هذا الفنتليتر. نسيت احكي عن قطعة كثير مهمة موجودة بنستخدمها بالميكانيكال فنتيليشن امراتا، اللي هي التي بيس. التي بيس بتيجي بثري ويز، واحدة بتكون مشبوكة في المريض، وواحدة مشبوكة بالفنتليتر نفسه، وواحدة موجودة بالايروي. تمام. هاي بهدفها انه تزود الاكسجين بشكل طبيعي وما تعمل اكسجين توكسيسيتي، وبنستخدمها غالبا في اغلب الاحيان مع هذا الماشين. والهون بكون شرحت أهم النقاط الموجودة بالميكانيكال فنتيلاتور، وأتمنى أن أكون فتكم ولو بالقليل، ويعطيكم ألف عافية يا رب.